صاحب السمو السيد شهاب بن طارق آل سعيد الموقر مستشار جلالة السلطان راعي الحفل. نرحب بكم جميعا في حفل بنك مسقط، وذلك بمناسبة الذكرى 35 لتأسيس البنك. سائلين المولى عز وجل أن يوفقنا جميعا لخدمة وطننا الغالي. عمان فيك السعادة والأمان، تبقي نتاجا للزمان، رمز الهدى أسمى وطن، صبيان يكبار الشيم والمجد. يا تاني تاني من بنك مسقط سلام، إلى بلاد الأخوة يا بلاد الأمان، يا حبيبة وحلوة أنت تاج الزمان، أنت فرحة وسلوى. من بنك مسقط سلام، إلى بلاد الأخوة.